مرحبا والله بحامي المرور. الله يطول في عمرك يا احمد، لا انت. الشاعر مشعل بن جويب الرجعي. وافي ابو ماطر، وانت في كل مواقف يخص الجعده نلقاك الاول. الله يبيض وجهك ويجمل حالك ويجزاك عنا خير الجزاء. وحنا من الداعمين لك ومن المشجعين لك في مثل هالمواقف. ابشر بنا حزامك اللي ان شاء الله طال عمرك ما نتخلى عنك. الله يسلمك يا ابو امين يا حبيبي. ابو سلمان، الشاعر عيد بن جابر شارك في شاعر القلطه. القلطه. وعدى عدد من المراحل وصل الى المرحلة النهائية. هل بحكم انه اكثر نقاط في التصويت وبيحصل على البيرك او لا؟ والله شوف، اكثر نقاط في التصويت من اللجنة، لكن عاد باقي 60% على التصويت، من 400 40% على اللجنة و60% على جمهور الشاعر. بس هو حاليا على حاليا نقاط متصدر في بين. التصويت. نعم. إذا في النقاط، لكن باقي عاد التصويت الله اعلم وش يجي. الله يعطيك العافية. اللهم امين، تسلم يا حمد. كلمة توجهها للمتابعين سنابل احمد بن ماطر. اقول احمد هذا طال عمرك انا مرتاح لان اشوف سناباته. الله تابعوه يسلمك. وشجعوه، يستاهل. الله يطول عمرك، تسلم. الله.